في كل بيت في لحظه بيكون المطبخ فيها زحمه والوقت بيجري والكل مستني الاكل. مع اير فراير بنز الموضوع بيختلف. اهلا بكم في تيك مي. النهارده معانا بنز اير فراير ديجيتال 8 لتر اللي قوتها 1700 واط، يعني تحضير اسرع وكميه تكفي العيله كلها. والاكل بيستوي هنا بالتساوي عشان فيها تقنيه الفراي فورس 360. وعشان اير فراير بنز بتسهل عليك اكتر، فيها 10 انظمه طهي جاهزه زي البطاطس المقليه واجنحه الفراخ واللحمه والفراخ والجمبري والبيتزا والكيكه والفطيره والخضروات وزبده التلج. وتقدري تختاري منها النظام اللي يناسبك عن طريق الشاشه الليد، يعني تعرفي تتحكمي فيها بسهوله حتى لو اول مره تستخدميها. اير فراير بنز مش جهاز جديد في مطبخك، دي راحه اكتر ووقت اوفر واكل هيطلع مظبوط من اول مره. وعشان تعرفوا اكتر زوروا اقرب فرع ليكم، اللينك موجود في الكابشن، وزوروا موقعنا tech-me.com. تيك مي اختيارات.